السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أنا قررت إني ألعب هذا الماب، فيلا نتابع أول فيديو. أول شيء حطوا لايك وشير وسبسكرايب عشان إن شاء الله نوصل يعني هذا نوصل أشياء كثيرة. يلا بسم الله نبدأ. أول شيء هذا شوف هذا خلنا نحط هذا الغسالة. وإذا تبوني أحط لكم ماب تابعوا المقطع إلى النهاية وتشوفون إن شاء الله. فيلا بسم الله. بسم الله. الحين بنوجه هذول كلهم للغسالة وتابع المقطع النهاية عادي. يلا بسم الله. بسم الله. إذا تبون حيوانات شوفوا تعالوا هنا وتلاقون واللي يموت اللي يعني اللي ما يبي يشتري شحن وروحوا هناك اللي تو وريتكم إياه. أوكي يلا بسم الله. خلنا نوديه. هذه شوفوا هذول فلوسي، تشوفونها فلوسي، شوف اللي عليها ذهب، عرفتوا؟ بسم الله. تكفون إذا جاكم أغنية أخفضوا الصوت عشان إن شاء الله إن شاء الله ما يجيكم ذنب. أوكي بسم الله. هذول هم فلوسي. أوكي عرفتوا؟ هذول أنا قاعد أضغط. بسم الله. هذول هم فلوسي. شوف ما شاء الله طيب 80,000. يلا بسم الله. بسم الله. إذا تبون الماب الحين بوريكم بس اصبروا. فيلا مع السلامة، واتمنى تساعدوا وشاركوا سبسكرايب. والحين بعطيكم الفيديو. هذا هو مع السلامة.